بالحب دائما نلتقي معكم احبتي متابعي قناة الشاهد الالكترونية وايضا وكالة سمر نيوز للاخبار العالمية وحلقه جديدة من برنامج جاوب واربح. حلقة هذا اليوم تأتيكم برعاية مجمع الرحمن لصاحبه فرج عطية الجاسمي الكائن في الديوانية شارع السماكة مقابل حسينية الحاج ناجي. ابقوا ويانا. وعليكم السلام. رمضان كريم عليكم ان شاء الله. ربي يحفظك برنامج ويخليك. جاوب واربح. إن شاء الله. ثلاث اسئلة، جاوبنا سؤالين لك جائزة. ان شاء الله. شلون معلوماتك؟ والله نص ونص. نص ونص. شو اسمك بالخير اول مرة؟ اياد. نعم؟ اياد اياد. اياد ليش؟ ابو حيدر. ليش؟ من سماك اياد؟ اياد. من سماك اياد؟ الاهل سموني. الاهل سوا. أيه. اذا راح نبلش بالاسئلة واياد. ارجع عني. واياد راح نبلش بالاسئلة. لا بابا اللي يريد يقعد يقعد ويسكت. ماشي؟ انتبه. ما هي عاصمة الدولة العباسية؟ ما هي من هي عاصمة عاصمة الدولة العباسية؟ كربلاء؟ يعني الدولة لو عاصمة الدولة العباسية. العراق. من هي العاصمة مالتها؟ من العاصمة؟ ما تدري. إيه. إيه. الداخلية مو؟ ممكن اتدخل. ايه. إيه. خالي ما هي دولة عاصمة الدولة العباسية؟ ما تدري، هم ما تدري. ايه. يا. بعد. يعني لا ايران. حاول سؤال ايران. ثاني. ايران. لا، تحول سؤال ثاني؟ يلا تحول سؤال لا حد ثاني. يحكي بابا حبايب، لا حد يحكي. اي عمي عافية. من هي أطول عمرا بالكائنات الحية؟ اطول عمر بالكائنات الحية منو هي؟ ترى نزعل. حياة سليمان. لا انت ما شنو ما تطول لها شهر هاي. او اطول عمر. جائزة، فكر زين، جائزة ترى. يلا شد حيلك. ها. لا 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 مو نفعه. ها. نعم. تعاي تعاي، اجابه صحيحه من هاي البنية. تعاي هنا قعدي، صرت مشتركة ويانا. تعاي قعدي يمي، تعاي حبيبتي، تعاي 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 قعدي هنا. هسه انت سؤال وهي سؤال. استنى سؤال. راح اعطيكم سؤال، اذا واحد منكم عرفه هو يستحق الجائزة. ماشي؟ ماشي، ركزوا وياي. ما معنى كلمة بابل؟ عمي. هات. لا لا لا. ها. ايش تعني؟ ايش تعني؟ مدينة؟ نعم. مدينة؟ هي مدينة ايه بابل. مدينة بابل. شنو معناها؟ شنو معنى مدينة بابل؟ الآثار القديمة؟ نعم؟ الآثار القديمة؟ هي ام الآثار، شنو معناها؟ كلمة بابل شنو معناها؟ أسد بابل؟ والله ما يحضرني. نعم. ما تغير السؤال بها مجال. هو خلصنا ثلاثة، أنا أعطيكم أربعة هسه، راح أعطيكم سؤال chance. أيوة. عسى ولعل. يلا بها جائزة. رحم الله. بها جائزة يا مسلم. اي والله. يلا ماشي. ما هي أكثر خلايا الجسم عمرا؟ اللي تعرف الجواب هم تقول. الله عرف الجواب. العقل؟ ما هي أكثر خلايا الجسم عمرا؟ الإذن. لا بابا لا لا. ها أخوي. العظم. اللحم. راح نقول شكرا. اللحم. لا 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 تقول شكرا. يلا أخوي استعجل الوقت. العصبية. نعم. لا. لا. خلايا الدم. لحم. يلا أخوي. العظم. العظم. إذا نقول شكرا. لا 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 مو لا العين ولا. زين زين راح اقسم لك اياها واعطيك سؤال اخير بعد، هاي كلها كرامية يعني. من هي الدولة التي ليس لديها جيش؟ ما عندها جيش ابد نهائيا، ولا عسكري ولا شرطي. بحرين. سوريا. بحرين. لا تحكي بابا حبيبي. لا لا لا. يلا اخوي. بحرين. سويسرا. نعم سويسرا. سويسرا، واجابه صحيحه. اذا استحق ويانا اول وين قاعد المخرج وراي؟ استحق ويانا اول جائزة. لسب الخير صفاء الشبلاوي. صفاء، الف مبروك يا صفاء حبيبي، تستاهل الجائزة مقدمه من مجمع الرحمن لبيع انواع الشامبوات والعطور. جائزتك تستلمها من المكتب. تفضل يا حبيبي، الف مبروك يا ولد، حياك الله، شكرا جزيلا، خذ راحتك. ما تصفقون له؟ ليش ما تصفقون له؟ جيد. اها، تصفيق، هذا تشجيع. اذا نبقى وياي، نتحول الى عائلة اخرى. ما ترهب، يلا راح نبدله. ما ترهب، يلا راح نبدله، يلا نبدله. في اي مدينة افتتح اول متحف بالعالم؟ انتن مو طالبات؟ مو مر عليكم؟ مر عليكم قبل الخامس ابتدائي. بغداد. لا. متحف باريس، بابل، بابل. لا، اول متحف بالعالم وين افتتح؟ بيا مدينه؟ بابا لا تحجون. ها؟ باريس. لا، غير قلتي لا ثلاث مرات اسمعها من ما اجل. سمعتها من عندي. لا سمعتها، انا اسمع حتى اللي يسولف وراي واقف هناك هسه، ولد كبير قاعد يسولف واحد هو صاحبين يتناقشون، اسمع كل شيء. احمد. ها. وين راح احمد؟ وين احمد؟ وين راح؟ عندها كليه احمد. ها، اذا نتحول الى سؤال اخر. سؤال بسيط. سؤال بسيط، خوش خوش خوش، سؤال بسيط ما يخالف. ولا يا بسيط هو، هذا مو بسيط، هذا طلع لك مو بسيط. ماذا تعني كلمة استراليا؟ شنو معناها؟ استراليا شنو معناها؟ ها، خوش، هاي اسئلة اليوم، هاي اسئلة المخرج، هاي صعبة. يلا يلا بناتي، خوش. سكتي حبيبتي. ها، يلا احكوا لي. كلمة نقرأ، لا حد يحكي رجاء، بس المشتركين رجاء، يعني حبايبنا. كلمة نقراها من الأخير لقدام نفس الشيء، من قدام للأخير نفس الشيء، ثلاث حروف، شنو هي؟ استراليا. يلا عندكم ببيتك موجود، يمكن أقل شيء سبعة من عندها. باب باب. ها؟ باب شط. لا، شنو؟ باب. باب، واحسنت، اجابه صحيحه. اذا راح نعطيها بعد سؤال ابسط من عنده. كم عدد عيون النحلة؟ خمسة. بنيتي ورده، تعاي هنا قعدي. هسه صار عندنا سؤال بسؤال، استعجلي قعدي. يلا يلا بناتي، يلا ماشي ماشي. ماذا نسمي ضوء القمر؟ خطأ. ضوء القمر، ضوء القمر وليس القمر لا، شو نسميه؟ بدر. خطأ. كوكب. خطأ. اللون مالته. اي، الضوء مالته من نباوع نقول اليوم الله اليوم منور، اليوم انا مو لو القمر. هلال هلال. انا منور. ورده انت احبك من هسه. إيه، يلا. شعاع. لا، من نقول اليوم هو مكتمل الاناره، نقول صلاة على محمد، القمر منور اليوم، بس شو نسمي المنور؟ بدر اسمه. خطأ. يلا خواتي، ها. عمو خلاص. نعوفه، راح نروح بعد الغير، بعد ردنا واحدة سهلة. سهلة سهلة. شنو اليوم؟ شنو العشرة سؤال؟ ما هي الصورة التي أبكت النجاشي في القرآن الكريم؟ تعرفون النجاشي؟ ملك الحبشة. ملك الحبشة. يا صورة اللي قرأ شو اسمه اللي قروها إليه من هاجروا للحبشة وبكى. النبي عيسى. ها؟ النبي عيسى. لا، خطأ. يلا خواتي، يلا. لا لا بابا لا. ما يصير ما يصير ماما ما. يلا عيني، هاي للمرة الأخيرة راح أعطيكم. من هي المرأة الفرعونية التي بشرت بالجنة؟ مزاح. عاصمة المزاح. أحسن أحسن إجابة. تعال هنا. هاي قالت، هاي خوي. يا قالت. هاي قالت مريم. ها، مريم وين؟ آسيا وين؟ مريم عبر سناها. يلا انتبهوا لي، ماشي ماشي ماشي. هسه عندكم واحدة، اثنين، ثلاثة، كل واحد له واحدة. هسه السؤال الثالث، ماشي بكيفكم، انا على اريد اريحكم من هذا، من التعب ولا هذه. ماذا تعني كلمة استراليا؟ شنو معناها استراليا؟ قاعد يذبون كله هنا بهاي الصفحة يمك. الأسئلة سهلة ولا صعبة؟ ان شاء الله سهل. لا تحكي، لا اقعد ما يخالف بس لا تحكي. استراليا. ها. خط الاستواء. خطأ خطأ. زين، كمل لي هذا المثل: المفلس بالقافلة. ام علاء، ها انت حبيبي. سامعين هذا المثل ابد. شنو هو كل شيء ما هو اساسا منطق شيء هذا؟ هذا المثل ما سامعينه. ما سامع به؟ لا تحكي قلنا. ها اقول لك قوم منه، يلا قوم قوم قوم، تحول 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 تحرك، يلا راح انطيك بعد غير، راح انطيك غير. اسم مادة يدل على الحياة، لكن إذا قريناه بالعكس يدل على باب من أبواب الجنة. اسم مادة يعني الحياة، لكن إذا نقرأ معكوسة ينطيني باب من أبواب الجنة. كم فد تسهيل شوية على مودكم أنتم شباب. هاي اللي يعطيني نكتة ويضحكني ما أعطيه أسئلة. والله ما عندنا. ها. ماكو. انطيني نكتة ضحكني بيها أعطيك الجائزة بدون أي سؤال. ماكو، لا يوجد. بلكي من نايم. شو اسمك انت العفو؟ احمد. احمد حبيبي. علي. علاوي ابو حسين. يلا حمودي. ماكو. نكته. ماكو. اخوي الله يساعدك، تعال اقعد ويانا. اي عافيه. الاسم بالخير؟ مؤمل. نعم. مؤمل. مؤمل ان شاء الله. مؤمل بيمن؟ مؤمل كل شيء. ان شاء الله مؤمل بكل شيء. برنامج جاوب واربح، ثلاث اسئله تجاوبوني سؤالين لكم جائزه، بس اول مره اذا عندك نكته تضحكني بيها اعطيك جائزه بدون الاسئله، شنو رايك؟ لا ما عندي. ما عندك نكته؟ لا. ما تفيدنا، قوم الله وياك. نعم. هسه دخلنا نسلم عليكم، سلام عليكم، رمضان كريم. شو القضيه؟ ايش بيك؟ ان شاء الله. الاسم بالخير العفو؟ ابو حسين. ابو حسين. علي ابو حسين. ايه قل لي علي، مو قل لي علي اول مره؟ علي ابو حسين. علي ابو حسين، والنعم منك يا علي يا حبيبي. ثلاث اسئله جاوبنا سؤالين لك جائزه، شلونك بالامثال؟ وسط. وسط وين يعني؟ واصلين لو بعدهم؟ قول قول. خوش اقول. تريد اسئله لو تعطيني نكته اضحك بيها واعطيك جائزه بدون شو اسمه، بدون اسئله. يعني شنو؟ ضحكك بيها ضحك الجميع. تضحكني بيها انا، مش العلاقه بالواده. وين كانت عندي؟ اعطيني نكته واحده من عندهن، اقوى واحده اعطيني اياها، اذا ضحكت اعطيك الجائزه بدون اسئله، والاسئله صعبه ما تخدمك. والله هاي يعني والله كيف مجامله لك. شلونك؟ ها؟ غريب. اي عافيه. لا لونك لونك شلونك؟ بابا لونك يعني بيضة حمراء صفراء؟ مو نقلت شلونك يعني اللون صفرة. مالتك. صفرة. صفرة هاي ان شاء الله يمسك العافيه حبيبتي. يلا اخوي الله يخليك. اعطيني النكته، يلا لا تسولف يا ولد. ما تفيدك. قلت لك واحد يعني شلون راح يشتري ساعة، قالوا له بيش؟ قال مغالي، قال مخ ما اشتري انا اشتري 5 دقائق. 5 دقائق هاي قديمه. اريد أقوى. نكدة ايش؟ يعني اسئله تريد؟ الاسئله صعبه عليك. والله عندي نكتة بس طويلة انا. ما يخالف اسمعها حتى ما لا. يخالف، كنت انا عسكري ما اعرف اسوق. ايه. اي كل ما يطلعون بالسياره مالت الواجب ارجع داعم للسياره، اخر شيء احتار وياي الامر، قال بوي راح اعطيك اخر chance وانت موقوف، راح نوديك ماموريه ترجع. خوش حكي. اخر chance لك هذا. فطار السياره ورحت. 3 ايام انا بالتوقيف ما ادري، خابروا علي الفوج قالوا بوي هذا صاحبكم بالتوقيف، قالوا معودين غير اتفقنا ما يسوي حادث، قال له والله اتفقنا وحتى علمت الامر يضرب لا شاف السياره يفتح اشاره ويدق هورين ويدوس brake. okay. فجاء الامر قال ابو تفتهم بنفسي وين مدعوم الاخ؟ قال ابويا عمي هذا انت الاخ من دعمك سوى لك؟ قال له عم والله العظيم دق له horn فتح لي اشاره وداس brake. قال له عمي شاطر ليش ما وخرت؟ قال له عمي غير قاعد تتكلم انا وين اروح اطير؟ قال قاعد تتكلم طبيت علي. طبيت علي تكان. ايه. ايش اسوي؟ هو جدع. دعمت طبيت علي تكان. هاي يمكن هاي القويه عنده، هي هاي؟ لا عندك غيرها. لا والله النكته مالتك هاي راح ترجعنا للاسئله. انتبه لي. كلمه تريدها بيت هي ترهم. تريدها ومرات نلقيها بالاشجار، شنو هي هاي الكلمه؟ نفس الكلمه هي ونفس الحروف، 3 حروف. شنو؟ كلمه تريدها بيت او تريدها فد شيء يدل على الضحك، على الابتسامه، شنو هي هاي الكلمه؟ شنو يكون؟ كلمة من ثلاث حروف. إذا نريدها بيت هي بيت، إذا نريدها فد شيء يدل على السعادة والضحك والمرح هي نفسها، نفس الحروف مالتها، شنو هي؟ يعني كلمة بيت. لا، كلمة من نقراها تدل على البيت. يعني البيت اللي نسكن فيه. اي، واذا نقراها بعد بغير صيغة نفس الحروف مالتها تدل على علامة من علامات الضحك والابتسامة والمرح والفرفشه، شنو هي هاي الكلمة؟ منتزه. منتزه يدل على البيت؟ خطأ. غير نفس السؤال ما أعرف. غير السؤال، هذا السؤال الاول راح. كلمة إن قرأتها من الأمام إلى الخلف لا يتغير معناها. سمسم. نعم. سمسم. سمسم، أقراها بالعكس شو تصير؟ مسمس، صح؟ خطأ. غيرها، لا تحكين، لا غيره. ها نتحول. غير السؤال فاكهة. الثالث. فاكهة هي فاكهة. لا تحكين بابا، لا تحكين، بس العائلة عمو. فاكهة يعني خاصة بالفاكهة؟ إيه. نعم. لا يصير شمشم. لا. لا يصير شمشم المشمش. ها؟ شنو؟ خوخ. خوخ. وإجابة أولى صحيحة من أصل سؤالين. سؤال ثالث. ماذا نسمي جانب النهر؟ جانب النهر؟ إيه. الذراع. نعم. الذراع الايمن او الايسر؟ لا. شو نسميه؟ جانب النهر. إيه. نحن نحكي بالعامه لو إيه، عام. راق النهر. الراق مالته شو نسميه؟ نعم. ضفة النهر. ضفة النهر بعد شو نسميها؟ ضفاف. لا حد يحكي بابا. الضفة. اي بعد لها اسم. هي لو الراق لو الضفة. بعد لها اسم. بعد لها اسم. انا اريد. الجرف. نعم. الجرف. الجرف. واجابه صحيحه. اذا فاز ويانا الاخ ابو من العفو؟ ابو حسين. ابو حسين علي. اول مرة قال بس ابو حسين بعدين علي. الله مع ذلك. الف مبروك يا حبيبي، الف مبروك يا عيني. رمضان كريم عليكم. وهاي الجائزة مالتكم. شنو هي الجائزة ما ادري. اقول لكم يمكن الا قوم يلا تطلع. ايه طلعت هاي الجائزة. هاي بس مجرد ورقة قلت لك شكرا على المشاركة. شو تقول بها؟ هاي هي مقبولة؟ مقبولة؟ اذن روح استلم جائزتك من المكتب منك او الخدمة، والف مبروك يا حبيبي. ابقى ويانا ونتحول الى عائلة. على قاعد اصور جيد انت تغدر بي انت. على قاعد اصور جيد انت تغدر بي انت. زين برنامج جاوب واربح. ثلاث اسئلة ان شاء الله. ثلاث اسئلة، اذا عرفت من عندنا اثنين لك جائزة، ماشي؟ الجائزة طبعا هي مو لك. الداخلية؟ طبعا اهم شيء الداخلية. تخدم الداخلية. ماشي؟ يلا زين. قبل الاسئلة طبعا صعبة، راح اعطيك يعني فشي خيار كلش مهم لك. يا الله. شلونك بالنكت؟ ها؟ بالنكت شلونك؟ والله مو قوي يعني. اذا عندك نكتة قوية تضحكني بيها اعطيك الجائزة بدون اسئلة. عادي حتى لو انا ما موجود. يم الاخ. يم الاخ. يلا يا الاخ. لا ما نسيت والله. ها؟ شلون نسيت حكيت؟ ها؟ اذا عندك نكتة وضحكت بيها اعطيك جائزة بدون الاسئلة. والله الاسئلة صعبة. ما عندنا نكتة. سئله. الاسئلة صعبة يا مسلمين. نسيتهم والله. حبايبي لا تصيرون وراي، اريد اقرا اسئلة. رحم الله والديك. بلكت الاسئلة. يلا اذا نتحول على اسئلة. يلا ماشي ماشي ماشي. انت ما حسيت لك شغل بالقناة، شي لك علاقتها، تاخذ الجائزة وهاي هي. عيني. ماذا نعني بكلمه استراليا؟ شنو معناها؟ بلد غير بلد. ادري بيها بلد ووحدها وبزودها وبراحتها وما ادري شنو. اي دولة أوروبية غير. ادري بيها. اي هي دولة أوروبية، بس ايش نقصد بيها؟ استراليا ماذا تعني؟ اللي يعرف معنى كلمة استراليا يقول لي. قارة استراليا هي قارة. ها انا اقول لك معناها. المعنى يعني مالتها مو مكانها لو هاي. ما اعرف. طفرة. طفرة؟ يلا انت، يلا ما يخالف، يلا امرنا لله، ما يخالف. ايه اذا هذا حال. شايفين نكتة. ما مو قلت لك يا اخوي، يلا ما علينا ما علينا ما علينا ما علينا. شنو لغة الحديث والتخاطب بين النحل؟ بين النحل، اي بين النحل، اي صح. بمن يتخاطبون ويسولفون شلون؟ يا اخوي ورثها ورثها احسن لك. هو هي ما أشياء مستمع. ها ما تعرف الا طفرة. على من تشاوره؟ قل لي. اقول لك اذا شاورت هاي لاقطه هاي، يعني بعدين انا راح اسمع ايش قلت لك. ها ما اعرفه والله. عبره عبره. خلصنا. احنا خلصنا ثلاثة. هو بس اثنين سهل. يلا راح. مال استراليا ومال النحل. يا بعيني سؤال سهل حبابي، لا تصيرون هذا. ايه ايه دنيا، ايه والله دنيا. اقول لك شلونك؟ قلت لي انت، ها؟ قلت لي شلونك؟ لا اذا لا. سالنا بالرياضيات شيء بالعربي. ما هو الذي لا يؤكل ليلا؟ شنو البصل؟ لا. لا لا، خارج المواد الغذائية، ولا تعدد لي اي مادة غذائية. اقول لكم اريد الضوء هذا كان غير هذا مصور يريد يصور، شلون رايكم صورنا ظلمه؟ لا ياكل ليلا. اي ما ينوكل بالليل، مع العلم هو مو مادة غذائية. يعني لا تمن لا سمس لا زلاط لا دهن بريك لا water pump لا feed pump لا اي لود. ها ما ياكل بالليل. اي يلا شنو هو؟ مادة غذائية. قاعد اقول لك مو مادة غذائية. ماكو اختيارات؟ ماكو لا خيارات ولا زلاطه ولا مقبلات نهائي. اقول لكم شلونكم؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ والله انا اسمر. عاد بس منور. منور ايه صح. ها حجينا. والله معك. نتحول سؤال اخر. شوف غير شوف. سؤال اخر ماشي. ها نحاول انا مثل ايده بالماعون و ايده بالماعون. ايده بالماعون وبعد كلمتين شنو هو؟ والماعون اللي بصفة. نعم. والماعون اللي بصفة. القاعد خطأ، انت نكتة ما دبرتها. ايده بالماعون. ايه ايده بالماعون. ايوه عين على غيره؟ لا بعد قريبه قريبه قريبه، اريد اساعدك بعد قريبه. واذا بجيبه؟ لا هي ايده بالماعون. هي مشيها دبرها ومشيها. زين المفلس مشيها وروح ابوك. المفلس بالقافله ايش بيه؟ خطا بطل هذا نلغيه. صحيح. فقط المشترك. ما نقرا. نعم فايز؟ Not win. يا المشترك يقول لي فاز ويقول لي انا قلت لك خطا خطا. كلمة حتى شي خلينا ننظم. كلمة تريدها بيت او تريدها طرفه وضحك وشقه هي ترهم، هي كلمة واحدة ثلاث حروف. شنو هي؟ كلمة اذا نريدها نقراها تعني لنا بيت تعني بيت، واذا نريد نقراها مرة ثانية بغير صيغة بنفس الحروف بنفس الترتيب تعني لنا فد شغله تدل على الابتسامة والضحك والفرفشه. شنو هي الكلمة هاي؟ من جايب لنا هاي الاسئلة؟ صعبة ترى. من جايب لنا هاي الاسئلة؟ من برج المعلومات. لا زين خوش اسئلة خوش اسئلة بس احنا جو داخلين. خطا. خوش اسئلة والله بس احنا داخلين بعد داخلين من الصيام. والله خوش اسئلة زينة. يا دوبي خوش اسئلة عمارة. لا والله انا كل زين يا اخي. لا زين زين. عمارة ثلاث طوابق شباك واحد. هاي اللي متابع البرنامج على القناة وعلى الصفحة مالتي يمكن هسه يجاوبني هيك شيء بدون عمارة ثلاث طوابق. ايه وشباك واحد. شنو هي؟ ابره. نعم ابره. خطا. طابقين. تابعوها تابعوها قناة الشهادة الالكترونية على اليوتيوب تابعوها. ها شيل لك هاي خاطركم بما انه عائلة والجمعة حلوة راح نعطيكم بعد شنو؟ اي هذا منا مبين ما اعرف شنو. خلنا هنا. طير يشبه الجمل لكنه لا يطير، يمشي على اصبعين فقط. نعم. النعامه، واحسن، تعال يمي. هذا قال لك النعم. شاف لسانك عظم لا، يلا. لا بعد. وين ابو الجواب؟ ابو الجواب بالاضافة لكم المشتركين، كم عدد عيون النحلة؟ فقط بس انت وهم. ستة. خطا، نتحول الى سؤال اخر. شنو السؤال؟ خمسة النحلة. ماذا نسمي ضوء القمر؟ خطا. من نباوع للقمر ونقول اليوم منور مكتمل، يعني شو نسميه هذا ضوء القمر؟ شو نسميه؟ منير، ساطع، ساطع، منير. خطا. بدر، هلال. خطا. خطا. ها، ماذا نسميه ضوء القمر؟ تقدر تشيل اصبعك شوي؟ لا، اصبع تعذرني، انت وقفتك خطره هسه كلها. بس انا ساعد ما على. ادري بيه ما يتحرك، اعذرني. بهاء. نعم. بهاء. خطا. ما هو اقرب نجم الى الارض؟ خطا. واثنينكم اللي وراي خطا. خطا. كوكب زحل. خطا. مشتري. قمر غير. خطا. مشتري. خط نجم، نجم، نجم. خطا. نعم. الشمس. الشمس، تعال يمي. يا ولد خوني، ما توقعت. تعال يمي، تعال يمي، تعال يمي. بس اقول لكم ال wire يردونها ليه؟ اي والله، اي والله، عافية. خوش، بعد راح اعطيكم شنو؟ قلت الشمس صوت عالي. ما سمعته يعذرني. حطيت ولا اعرفها حتى لو ما تنفتح. دولة خليجية اكتشف فيها البترول، من هي؟ او الكويت. السعودية، السعودية. اعطونا صبر. تو صبر. ها. السعودية. خطأ. الكويت. خطأ، خطأ، خطأ. نتحول الى سؤال اخر لان هن سبع دول. تاخذ دول الخليج. خوش، بس رجاء الشباب الصغار، شباب الصغار، وعلى من اباوع هنا. يلا، كلمة، انتبهوا لي، كلمة. اللي جاوب هذا السؤال، حتى لو ما مجاوب، حتى لو استوى مشترك، ياخذ الهدية مباشرة. كلمة ثلاث حروف، كلمة ثلاث حروف، كلمة ثلاث حروف، عدتها ثلاث مرات. نقدم، نأخر، نجيب من الأخير، نشيل من القدام، نحول بالنص، ايش راح تعطينا؟ باب. هو صح. قبل لا يكمل. تعطينا معبر، وتعطينا عمل من عمل الشيطان والعياذ بالله. نعم. جسر. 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 شو يصير؟ ها. شو يصير؟ يصير رجس، رجس. رجس بعد. وسجر. نعم. سجر. سجر مدينة بعد. وجسر. وجسر معبر بعد. ورجس. ورجس بعد. ثلاثة انت قلت غير. ما بعد قلت. سرج، سرج. سرج، احسنت، وجائزة لك، جائزة لك، الف مبروك. صفقوا له، صفقوا له. طبعا الجائزة اللي نقدمها لك هي كلمة شكرا، تقبل بها؟ انا اقبل بها وهم اقدمها يعزك الباري. واقدمها الى ما اخوي وعزيزي وصديقنا نعم. بس وجهك كافي. بس وجه كافي؟ اخذك. بدلة، بدلة. هاي الهدية مالتك يا حبيبي، مقدمه لك من مجمع الرحمن. شو يبيعوا مجمع الرحمن؟ عطور وشامبوات ومختلف مواد التنظيف موجودة بالاداره. شكرا جزيلا. والى هنا ناتي الى نهاية حلقة اليوم من برنامج جاوب واربح، تابعونا غدا وحلقه جديدة.